السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ بخير؟ تتمنوا تكونوا في صحة جيدة وكل عام وانتم بخير وعلى خير. وتنحيي الناس ديال الريال والناس ديال البارسا، بحكم انا ري بارساوي، وفي نفس الوقت تنشجع فريق ديال الوداد. واليوم كاين هاد المقابلة ديال البارسا والريال. كاينين عندي اصدقاء حتى انايا رياليين وكاينين بارساوا. المهم ماشي هي دي قضية ديالنا، وحنا روح رياضية بيناتنا. كي ربحات البارسا كي خسرات الريال، كي ربحات الريال كي خسرات الريال. المهم اخوتي، اليوم واحد القصة ديال واحد خونا اللي كان بغا يترامى عليا، بحكم بغا يبان على شي دريات بنات حومتو تما. انا جاي مع واحد الصديق ديالي، الله يذكرو بخير وعلى خير، راه توفى مسكين. جايين بحال هكا وتعرفني، زعما ماشي ما تعرفنيش وكذا. هو صافي السلام، كي داير اخويا؟ واش بخير؟ هانيه طان كذا هادي شوية. بقات هي ديك العبير الخاوي هادي، مشينا داك الضحك ديال العبير. قلت راه ما عنديش مع الضحك هذا صاحبي، الضحك ديال الضحكة والعباره راه ما عنديش مع انايا. ويلي ويلي اخي، راه ضحكت معاك وانت بغيتي تبقى تصور عليا. وهادي باش وصلنا للتصاور، ما وصلناش التصاور اصاحبي، سير الله يعاوننا يعاونك. حنا تنضحكوا دابا، انا ما عنديش مع داك الضحك ديال المنابزه، ما عنديش معاه. تنحس بك تعبرني نصدق راه داك شي كفه ولا شي لعبه. هنا هو نقز داك الدري الصديق ديالي اللي قلت لكم توفى الله يرحمه في هذا النهار هذا. إيه صافي ايوا فراتي يضحك هذاك. قلت له لا ما يضحكش مع داك الضحك، وعرفني انا ما تنضحكش هاد الضحك هذا. مشات الايام جات الايام، خونا شد في قلبه وحقد. مشات الايام جات الايام، تنجلسو كنا تنخرجو ensemble، نمشيو للمعموره، نديو الخضرة، نديو الطواجن كدا وهادي، نجلسو واحد الجليسه زوينة. اللي عنده شي حاجة ديالو راه تيديرها، اللي عنده شي كمايه شي كمية، اللي عنده شي شراب شي شربو، كل وشنو عنده. وما تنشجع حتى شي واحد على هادشي هذا. انا خوتي انا تنعاود القصة هي باش ياخذ بنادم عبره وصافي، ماشي اي حاجة قلناها بنادم يمشي يطبقها ولا شي حاجة. طبق شي غتخرج على حياتك كما خرجنا على حياتنا حنا، ما عليناش. صافي مشينا واحد النهار عاوتاني المعمورة، جلسنا تما، دينا حنا تقريبا شي 5 ديال الدراري، وكانوا دوك البنات في معموره. في ايامات معموره كانت تتعمر معموره تطبل. خونا بقى تيدور كدا وهادي، هو يقول لي راه خوت كدا وداك البنات ديال ديك النهاريات فاش كنت واقف انا وياك وكدا، وخونا راه واقفين تما. داير في راسي الطن، كيفاش هذا عقل على داك النهار اللي كدا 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 هي وختنا خوتنا اللي كانوا واقفين تما، وفعلا انا شفتهم هنا. وانا نقول اخويا بعد مني، انا سير عندهم ولا سير عندهم، يمشيو عندك اصاحبي، ما يجي عندي شي واحد يريح معانا هنا. وقول لي صافي اخي يوسف كدا هو تيقلب، ما عندنا ما نديرو بهم، راه عمر ديك الهضرة ديال راه الخنز كدا وهادي، وراه هو عينو فيه. نقص بحال هكا داك الصديق اللي قلت لكم توفى، كيفاش دير اخويا والله ما حامله ديك الجلسة هذيك، ولا خليتيني نهبط في حالي. وقول لي ريح اخي يوسف كدا، قلت له والله الا ما كرهتش اخي نمشي نعزل راسي ونريح ونشرب القريعه ديالي بوحدي وعلى خاطري، حتى نسالي ونجي عندكم ونهبطوا في حالي. ديما كيوسف قلت له والله حتى حاسس بشي حاجة، وفعلا الاحساس ديالي ما خيبنيش. خونا مشى تيدور هو واحد خونا تا هو واحد المحروم تا هو غادي هو تيدور هو وياه كدا وهادي. بقيت انا جالس هذاك الدري اللي قلت لكم توفى وواحد الدري اخر، ودوك جوج مشاو تيدوروا. صافي الاخر قيد الاخر دا معاه، مشاو بقاو تيدوروا كدا وهادي، والدري اللي كانوا ديك الدري الاخرين تيشيشو. صافي واحد اللحظة هو يتمو جايين وجاي معاهم دوك جوج بنات، جاو كدا هادي ريحوا. درت شفت فيهم بحال هكا، حاط قرعه ديالي زوينات ديالي، درت فيه بحال هكا، قلت لها انت المصيبة اللي ما بغيناش دابا عاوتاني يا خويا. ديك البنات امهم واحد الجلاخه، باهم ما تيتفاهمش، تيعرفها المخزن. قلت له هذا جاو قال نجلسهم لينا هنايا وغنولي بشي مشكل اخويا. اللهم قال لي هما جايين جالسين معاهم حنا انت مالك؟ صافي خليه يدبر راسو. قلت له دبر راسو، قال لي دبر راسو. قلت له راه ما باغيش انا شي حاجة توقع ليا، انا ما باغيش شي مشكل يوقع على شي حتى شي حاجة. بلا تيبقى صايم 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 يصوم يصوم يصوم، حتى واحد النهار تيجي تيفطر على جرانه ولا تيفطر على السردينه. صافي بقيت جالس بحال هكا واحد اللحظة، وهي تجي عندي وحده منهم قالت لي واخا نجلس حداك اخويا؟ قلت لها اختي ما تجلسي حدايا ما هو. عند من جيت؟ قلت لي جيت عندك. قلت لها سيري جلسي حدا، الله يرضي عليك. صافي، ما تسرطاتش ليها ولا ما عرفت شنو، مشات جلسات. قمعتها انا اصلا، قمعتها انا، بغيت نقمعها باش ما تجلس معايا، ما نجلس معاها. صافي، مشات جلسات تما. واحد اللحظة هو يجي عندي ويقول لي حشومه، الدريه راه كتبغى تشرب معاك. قلت له خويا سير في حالك، بعد مني، سير في حالك، بعد من الناس، باش تخلق لي شي فتنة هاد النهار هذا. وهي خيي حنا تنهضر ما كنت تتكبر معاها، تنهضر انا كنت نتكبر وانا نهز ديك القرعة ديال الويسكي ونضرب لها على وجهه، باع ما ضربت على وجهه، تشتت ليه على وجهه هنايا. صافي، السيد الحاجب ديالو هنايا تفرقع، شي قميشات هنا، ما بقات جلسه ما هو. صافي، مع ديك الضربة هز الضربه، قعد، ما وقفش. كون وقف كنت غنبقى نعاود فيه، ولينا هنا في مشكل عاوتاني. نضت انا وليت تنقول لديك الدري المرحوم، تنقول له انت السبب، كون خليتيني نمشي كاع ما يوقع هادشي. وليت بغيت نشبكها معاه. ما المهم، البنات شافوا داك الشيء، هربوا، مشاو في حالهم، ما بقاوش عاودوا جلسوا تما. وقلت لها انت جبتيها لراسك دابا. قلت لها هو دبر عليها من قبيله، هو باغي يدبر ليا عليها من قبيله، واش يجي تيدور في المشكل وتيجيبو لعندي. ها هو دبر ليا عليها دابا. يا لقات داك الدري اللي قلت لكم توفى، والله يرحمه في هذا النهار هذا. هي خايف ان شاء الله ما غيكون والو. تبعناه، شدينا، لقينا باقي غادي، الله وصل لجهة القصر ديال الملك ديال معمور. درنا من تما، بان لينا شي بوليس تما، وقفوا لي شي طوموبيل ولا ما عيطوا لي l'ambulance، مشى في حالو. هبطنا تنتبعو حنا شنو سولنا؟ سولنا واحد الدري، قالنا راه واحد الدري راه كان تيهضر مع البوليس، ما عرفناش شكون جا وداو. حنا ما غنمشيوش نسولو البوليس شكون كذا ولا فين مشى ولا شي حاجه. هبطنا لمولاي عبد الله، مولاي عبد الله القديم، ماشي هذا. ملي هبطنا لمولاي عبد الله القديم، لقينا خونا دار واحد جوج غريزات هنا، وداك الجراح هي شي فاصمه سوانا وصافي. الوقفة اللي وقفنا انا تما، ويقول لي لا هاني خرجت، ما وقع والو. قلت له وقع المشكل اللي كنت نقول لك تنهرب منه انا باش ما توصلش لي انت جيتي عندي، وليت انا اللي خالق معاك المشكل. قال والله اخي ما وقع والو وكذا، وهادي هانيه وهادي. صافي، داكشي اللي درنا. الدري المرحوم كان قاطعها فيه، ما كان تيدير حتى شي لعبه، تقول لي صافي ما ديرش ما ديرش. فعلا ما déclara ما والو. اسلم وتا باقي تنتلاقاو تنخرجو كدا، ودي كذب على دارهم. كل مرة طاحت على شي شرجم، طاح ليا شي شرجم ولا كنت غادي ندخل في شي شرجم. المهم شي كذبه كذب عليهم، الله اعلم شنو هي. صافي، هنايا اللي غادي نتاكد بانه هو كان صابر هي على وجه الصديق ديالي اللي توفى، واللي هو الصديق ديالو حتى هو. قلت لكم انا راه في اول القصة راه الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار هذا. شاءت الاقدار ومات بكسيده، مات بكسيده، واللي عطا الله عطاه. والمهم تعزينا ديال دارهم، عزينا والديهم. حنا ماشي صافي صاحبي في الزنقة نهار يموت ما نمشيش نعزي باه ولا نعزي مو ولا شي حاجة. المهم عزيناهم هما، عزيتهم هو وخوتو، فهمتيني. بقى فينا الحال بزاف وبكينا عليه، ماشي ما بكيناش عليه اخوتي، ولكن واخا ما نبكيوش بعيوننا بالدموع راه تنبكيو من قلبنا. وانا دابا حاليا حسيت به وتفكرت مسكين، الله يرحمه في هذا النهار ويوسع عليه. ما عليناش اخوتي، كما قلت لكم نهار يتوفى الصديق ديالي الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار، خونا بان وجهه الحقيقي. من بان وجهه الحقيقي بغى يكشفوا عليا انايا. دازت المدة من مور الموت ديالو، خرجنا تبحرنا انا وياه والدراري الاخرين، ديك جوج اخرين كنا مع 20. المهم حتى لواحد النهار تقول حنا نشربو، هاد الشرب اللي غنشربو فين غنشربوها؟ غنشربوها في الغابة، فين بلاصة بلاد الدندون معموره، بلاد الدندون. تما تنشربو واحد الوقيته وصلت 5 ديال العشية، حنا بدينا نشرب مع ديك 4، بقينا نشربو وصلت ديك 5 ديال العشية. بحال هكا ونقول الدراري والله الا كنا كملنا في البحر، الشقاق ديال البحر ولا شي لعبه قبل ما يطيح الظلام وكذا، ويقول لي لا لا غنينا نريحو هنايا. ونساليو القرعة هنايا. وهالي كيفاش خونا ولا تيهضر معايا ولا تيقول لي غنشربوا هنايا ونساليو القرعة هنايا، بحال تي امرني. قلت له فلان مالك وسكرتي ولا مالك؟ وقال لي انا باقي مش نسكر ما والو، وكاين بنادم غنفاجئو اليوم اخي يوسف. قلت له داك بنادم اللي غتفاجئو اليوم شكون هو هذاك اللي غتفاجئو؟ انا الوحيد اللي كاين في هاد الناس هادو اللي بيني وبينك شي علاقة، ماشي تنشمو باقا تتاكل فيك هذيك الدقة اللي عطيتك. نوض فاجئني دابا قبل ما نوض نفاجئ امك. هنا قوة الحر ديال الصديق ديالي اللي توفى، وقدرت الموت ديالو وقدرت الهيبة ديالو، وخا في الغياب ديال الموت ديالو كان مسكت هذا الكلب هذا، هو اللي كان ما مخليش يدير شي حاجة مني، ولكن ما كان في راسي والو انا. ولكن من ما تكشف على الوجه ديال هاد خونا هاد الكلب هذا اللي بغى يتخطاني وبغى يفرض عليا السلطة ديالو والقرارات ديالو، يجي يقول لي هنا غنساليو القرعة وهنا غنكملوا القرعة وهنا غنشربوا، ولا تيامرني. هنا خوتي منين قلت ليه دابا انت ملي تتقول لي هاد الهضرة هادي وقلتي لي اليوم غنفاجئ امو بنادم اخاي، شكون هو اللي غتفاجئ؟ غتفاجئني انا؟ حتى واحد من هادو ما داير معاك العيب. وانا نقول لهم واحد جوج الدراري معنا، قلت لهم شوفوا الا وقعت شي حاجة بيني وبينه حتى واحد ما يدخل بيناتنا، راه غنشد شي واحد فيكم ونطلقوه هو. واحد الدري قال لي اخاي مع الشيطان وكذا، هو دي ديش عليه راسك، ايوا نخليه تيسحى، حنا بايتين هنا تيسحى كاع ما عنديش المشكل هنا. بقات غنكدا وادي وانا راه تنهضر ومازال الوقت تلاقينا وادي، وحنا راه دابا تنريحو رايحين تنشربو خوت وكدا وادي وهانيه وكدا. تيشوف ديك التباته والقرايه والمرطوب والعجينه وتلوحني للفران، وانا اللي غنزند بك الفران اليوم. شي قلت ليه انت اليوم غنقتل حبك، شي انت اليوم انا غادي نعجب بيك. وفعلا اخوتي عجبت بيك قدام الناس تما في مامورة. صافي بنادم ولا ديك 5:30 6:30 5، 5:30 6، صافي بنادم تيبدا يجمع ال paquetage ديالو وبدا تيوجد راسو باش يمشي. صافي درت انا وياه حلقة تما اخوتي، صافي تنغوتو انا وياه واحد اللحظة وانا نشد واحد العمود وبقيت على حبو الرجلين تنعطي هادي تنفع هادي تضر هادي تنفع هادي تضر. والله اخوتي تا الكري هذيك الفرنان تيطردق عليه. واحد اللحظة ما عرفتش كيفاش وي جنويه ما عرفتش منين جبدها، اقسم بالله خوتي مع واحد البلاصة ديال الكرارس تخبى فيهم تما، يمكن واقيلا لقى شي جنويه طايحة تما ولا شي واحد مخبى في شي عارف ولا بانت ليه، ما الله اعلم. المهم الروينه ديال العذاب ديال البشر والكاون، غير بنادم تيكون طايف تما، بنادم تيبقى يتقجقج. صافي بقيت انا وياه بحال هو يجبد عليا ديك الجنويه ما عرفتو منين اتصل بها، اقسم بالله اخوتي. وتا انا كنت ما كنتش من العاكزين، وما تبان ليا واحد الكروسه وانا نهز منها مشويطه، راه مشويطه راه ما غدير مع حتى شي واحد. الا كانت عندك شي جنويه وكان شي واحد حار و قلبو ميت من جهة الخوف، راه غيدخل عليك بها، غيصبر لشي جوج شحطات ولا ثلاثة وغيدخل عليك بها. ولكن انا هذا ما صبرش ليهم اخوتي، اقسم بالله الشحطه الاولى الثانية الثالثة طلق الجنويه من يدي وهرب. انا وليت تنشحط فيها تنقول طلق الجنويه طلق الجنويه، تنشحط به بحال شي عاون. اقسم بالله اخوتي الا ما خلاها الغبرة من موراه، اقسم بالله تنقول لكم داك الشراب كامل اللي شرب من جلس من وقف وبقى غادي تيجري ويسخف، تنقول لك داك الشراب كامل بدا تيتبوع فيه. وشديتو بقيت عليه من تما وانا جاي تنضرب فيه من المعمورة حتى للقريه، وديتو حتى لحدا دارو. وطلمو بحال هكا قلت لها شي ولدك الا عاود الضربي غندير ليك اكثر من هاك. والقصبه ولا وليدي يوسف كدا ورا خوك وكدا، قلت ليه ولدك غدار. قلت ليه النهار فاش كان الصديق ديالنا اللي توفى ما قدرش يقول لكم بان انا اللي ضربتو لهنا وكذب عليكم تما. فين قال لي با راه قال لنا راه طاح في شي شرجم. قلت ليه ما طاح لا في شي شرجم، ما تضرب لا شرجم لا والو. ما هو قال لي واقيلا كنت غادي وشي واحد دفع ليا شرجم في وجهي وكذا. قلت قلت لي ما كاين لا شرجم لا والو، ولدك شنو دار معايا وشنو دار معايا، وها علاش ضربتو وعلاش ضربتو، وها كيفاش كيما سبقت قلت لكم. ودابا هو بغا يديني المعمورة ومخلص الشراب وكذا وهادي، وحنا جالسين خصمان والطاجين تيطيب شوية، وليت يقول لينا حنا غادي نفاجئ مو بنادم كذا وديك كذا. وانا فاجئتو دابا وديروا اللي بغيتو. صافي بنادم ما ينصحها كذا وهادي. جا الغد ليه هو جا عندي، راه ماشي انا مشيت لعنده، هو جا عندي وكذا ودي خاي يوسف اسمح لي، وانا راه الشراب اللي دواني، وخا راه كان باقي فيه الحال. احتراما لهذاك الصديق ديالنا ما كانش عليك دير هكا. اصلا انت كنتي تقول هذاك هو خويا، وفعلا انت كنا تنحسبوك انت خوه ماشي صاحب ولا شي حاجة. وشي مات انت وبغيتي تنتقم مني ولا شي حاجة، النهار الاول ما عنديش المشكل، اما باش تدوز ليا وما تحترمش المود ديال الصديق ديالنا وتبغي تنتقم بواحد الطريقة اللي ما غتقدش عليها، انا خاطيك مني مشاكل. وتا اليوم ان شاء الله قلت ليه ملي جيتي عندي انا تنطلب منك السماحة، ما بغيتيش تسمح سير طلع ال commissariat. قال لا انا ما بيني وبينك لا commissariat لا والو، انا غلطت اخاي يوسف. المهم الا ما بغيتيش déclarer ما والو، حاجة عندي طلب واحد. قال شنو هو؟ بغيت الثقة. يا اخي قلت له واش نمشي نحقق بغيت الثقة؟ قلت لي غدا ولا بعد غدا راه غنريحو انا وياك نشربو عاوتاني، غتجبد لي نفس الديكور، غنولي داير معاك شي حاجة تقول بحال انا حاضر عليك. وهنا خوتي تفهم القضية كما هي. اليومين هذا باقي لحد الان ما تهضر معاه ما حتى شي حاجة. اليومين هذا باقي ما تهضر معاه ما حتى شي حاجة. هي انا علاش هضرت على هاد القصة؟ حيت من تنكروازا وتيبقى يشوف شي شوفات ماشي هما هادوك. المهم يشوف كيما بغا، المهم بغاني راه غيجي عندي. والمهم هو تا هو تزوج دار وليدات، راه تنهضروا صافي. المهم لا بغا يجي يقول لي شي حاجة الف مرحبا ومرحبا. المهم اخوتي هذه هي القصة ديالي مع هذا السيد هذا وثلاثة الاصدقاء ديالنا. كنا حنا واحد خمسة ديال الاصدقاء وتوفى واحد وبقينا اربعة. وهذه هي القصة ديالي مع هذا السيد هذا والاصدقاء ديالي. وتنقول اي واحد يحاول يكسب صاحبه بالثقة وترجليت، اما بلا تتصاحب مع شي واحد على حساب مصلحة ولا شي حاجة عندك عنده ولا شي حاجة بغات تطلب بغيتي منه شي حاجة، هذا تصاحب معاه بلا ما تصاحب معاه، حيت الصحبة رجله. ولا لقيتي شي راجل حر شد فيه ما تطلقش منه، حيت الطير الحر تيبقى حر. وهنا اخوتي تنقول لكم ثلاث القصة ديال هاد خونا هذا، وتنطلب السماحة منه الى كان تيتفرج فيا زعما ولا شي حاجة، تنطلب السماحة منه عادي. اصلا طلعنا طلبنا السماحة منه من شحال هادي، الله يسمح لنا من اي واحد غلطنا معاه ولا شي حاجة. المهم اخوتي هذه هي القصة ديال خونا، القصة ديال كيفاش كنت نبعد على المشكل وكيفاش تخلق لي المشكل مع هذاك اللي قلت ليه تنقلب على المشكل. والصديق ديالنا اللي توفى الكسيده والله يرحمه ويجدد عليه الرحمات ان شاء الله ويكون من اهل الجنة، وان شاء الله كل شيء امه محمد تكون واحد القافلة ان شاء الله اللي تكون واحد الاسلام فينا اللي ما كنتيش تصلي صدق، ما كنتيش تصدق طلب الله، ما كنتيش المهم هادشي كامل اي حاجة ما كنتيش دير شي حاجة، المهم يعطي التيقار لاي واحد بعد من طريق الشر ولا اي واحد بغى يسهل عليه الله ما تحضروش. حنا راه واحد الدولة فيها الحظيه، اقسم بالله الدولة ديالنا فيها الحظيه، على ربي ما مسهل عندنا فيها حتى شي حاجة. واش الشتا ما بقاش تطيح قوت شي حد شي حاسد شي البغض الحسد الكراهية كلشي تجمعات في هاد الدولة. نحيدوا هاد الشيء هذا راه تولي بلادنا زوينة ان شاء الله. المهم اخوتي ما تنساوش تدعموا قناة يوسف غرباوي، تبارطاجيو الفيديو مع خوتكم، ديروا subscribe like. السلام عليكم ولا اله الا الله على اخوتي. خويا نبيل تحية ليك اخويا نبيل.